نيجي بعد كده للبند الخامس وهو المتطلبات الهيكلية. والبند ده فيه 7 بنود فرعية: الكيان القانوني، مسؤوليات الإدارة، نطاق ومجال المعمل، أنشطة المعمل ومتطلباته، الهيكل التنظيمي للمعمل، الصلاحيات والمصادر اللازمة، وأخيرا نظام إدارة المعمل. البند الخامس بصفة عامة بيتكلم عن متطلبات الهيكل التنظيمي للمعمل، بيتكلم عن الكيان القانوني اللي بيحدد مجال أنشطة المعمل، بالإضافة للهيكل التنظيمي والإداري والعلاقة بين الموظفين وسلطة كل موظف داخل المعمل. يعني مثلا المعمل المعتمد يجب أن يكون كيان قانوني أو جزء من شركة أو مؤسسة كبيرة ذات كيان قانوني مسؤول عن أنشطة الاختبار أو المعايرة أو الاثنين. يجب أن يكون المعمل كيان قانوني في الدولة اللي فيها المعمل أو جزء من مؤسسة أو شركة متعددة المهام ذات كيان قانوني. بعد كده تحديد مسؤوليات إدارة المعمل. بعد كده يجب أن يكون نطاق المعمل وأنشطته واضحة. بعد كده البند 5.4 بيوضح إن لازم يكون كافة أعمال المعمل من المعايرة أو الاختبار في المعمل أو موقع العميل متوضحة بشكل كامل. بعد كده يجب تحديد الهيكل التنظيمي والإداري للموظفين الإداريين أو المتخصصين، بالإضافة لازم تحديد المسؤولية والسلطات، وده لضمان التطبيق الأمثل لأنشطة المعمل وصحة النتائج. بعد كده تحديد السلطات والموارد اللازمة للسماح لأعضاء المعمل القيام بواجباتهم. البند ده في المواصفة الإصدار الأخير تم إزالة كلمة مدير الجودة أو المدير الفني زي ما كان موجود في الإصدار السابق. بعد كده البند 5.7 بيتكلم على ضمان التواصل من أجل فعالية نظام العمل داخل المعمل والتأكيد على أهمية تلبية متطلبات العميل، بالإضافة لضمان الحفاظ على نظام الجودة داخل المعمل. بعد كده البند السادس وده بيناقش الموارد والاحتياجات من الموارد، وبيندرج تحته 6 بنود فرعية: موارد عامة، متطلبات الموظفين، متطلبات الظروف البيئية، الأجهزة والمعدات، الإسناد المترولوجي، الخدمات الخارجية. بشكل عام البند ده بيناقش أهمية الموارد زي الموظفين إداريين أو فنيين، والظروف البيئية والأجهزة والمعدات والإسناد المترولوجي في عملية المعايرة أو الاختبار لضمان جودة النتائج. وكمان بيناقش الاحتياجات والخدمات اللي بتخدم المعمل والمقدمة من موردين خارجيين. المواصفة في مناقشة بند شؤون الأفراد أكدت على أن جميع الموظفين أو الموظفين الخارجيين يكونوا أكفاء وبيعملوا الشغل بنزاهة وبيشتغلوا تحت حدود نظام المعمل. يعني مثلا المهندسين أو الكيميائيين اللي بيقوموا بالاختبارات أو المعايرات أو أخذ العينات أو حتى صيانة المعدات، بالإضافة لموظفين الإدارة، يحافظوا على نظام المعمل وعلى كافة أنشطة المراجعة الداخلية. ولازم يتم توثيق متطلبات الكفاءة المطلوبة لكل موظف زي التعليم المؤهل المطلوب، التدريب، المعرفة الفنية والمهارات، وده لضمان الكفاءة في أداء الأنشطة وتحديد نسبة كل موظف لمطابقته للوظيفة اللي بيشتغلها. يعني وليكن مثلا أخصائي المعايرات أو أخصائي الاختبارات لازم يكون عنده مؤهل وليكن بكالوريوس ويكون متدرب وعنده اويرنس بالمواصفه 17025 وعنده معرفه فنيه بالاجهزه اللي شغال عليها وعنده مهارات اللي تخليه بيعرف يستخدم الاجهزه بشكل سليم ويطلع نتائج سليمه طبقا لتطبيق المواصفه 17025 واهداف المعمل. واكيد لازم يكون في وصف وظيفي، يعني كل موظف يكون على درايه تامه بواجباته ومسؤولياته وسلطاته. بعد كده كل الأجزاء دي زي كل متطلبات المواصفة لازم تكون موثقة، زي الإجراءات والسجلات اللازمة لتحديد الكفاءة واختيار الموظفين والتدريب والإشراف وتقييم الكفاءة. وتقييم الكفاءة بيتم بعد تحليل النتائج تكون مطابقة للقدرات مع متطلبات الوظيفة اللي بيشتغلها الموظف، والنتائج دي لازم تكون متوثقة في الملفات الإدارية. بعد كده البند 6.2 بشكل مختصر: يجب على الإدارة التأكد على أن عدد الموظفين المعينين لكل وظيفة كافي لإنجاز جميع المهام والعمليات، ويجب التأكد من ضمان الكفاءة والحياد لضمان تنفيذ الواجبات على النحو الأمثل. بعد كده يجب أن يكون الموظفون أحرار من أي تأثير داخلي أو خارجي قد يؤثر على جودة أو حياد عملهم في الخدمة، ويجب توضيح مسؤوليات كل فرد وده لتجنب تضارب المصالح. وينبغي أن يتلقى الموظفين الجدد تدريب إلى جانب الإشراف المناسب، يعني مثلا تحديد مدة يكون فيها الموظف تحت التمرين وتقييم أدائه قبل العمل بشكل مسؤول. ده مثال على الملفات المطلوبة لكل موظف زي السيرة الذاتية والوصف الوظيفي والسجلات المهنية والشهادات وخطة التدريب
وتقييم قدرات الموظف في القياس أو في المهمة المسندة إليه، ونتائج اختبار عشوائي. والجدول اللي ناحية اليمين مثال على تقييم قدرات أعضاء المعمل، وده بيفيد لتحديد البرنامج التدريبي لتنمية قدرات أفراد المعمل. بند التسهيلات ومتطلبات الظروف البيئية، وبيتكلم على إن يجب التأكد من مطابقة الظروف البيئية المناسبة لأنشطة المعمل والحصول على نتائج صحيحة. المتطلبات الفنية للتسهيلات والظروف البيئية، التسهيلات زي السلامة، وليكن مثلا حد في اختباراته في درجة حرارة عالية، فيجب التأكد من إن في متطلبات للسلامة بيتم تنفيذها. ومثلا لو حد في قياساته في قياسات بيولوجية، فلازم يستخدم وسائل الحماية المناسبة. ولو العينات بتحتاج ظروف معينة زي نقاء البيئة أو عدم وجود هواء مباشر على العينات، فبرضه ده يعتبر من الظروف البيئية. بالإضافة إن الجزء الثالث بيتكلم على إن الظروف البيئية يجب مراقبتها والتحكم فيها وتسجيلها بشكل مستمر بما يتوافق مع المواصفة والمواصفات والإجراءات المنظمة لده. بعد كده وضع ضوابط للتأكد من الفصل الفعال للأنشطة الغير متوافقة، بحيث يكون التحكم في الظروف البيئية أسهل وأضمن. وأخيرا يجب اتباع التعليمات دي كلها في القياسات الخارجية أو معامل سحب العينات لو كان في موقع مختلف لمكان الاختبار. بعد كده بند المعدات، وده واحد من أهم بنود المواصفة، وبيأكد على إن كل الأجهزة والأدوات اللازمة للاختبار أو المعايرة لازم تكون متاحة، بما في ذلك الأجهزة، البرمجيات، مواد مرجعية. ولو مادة مرجعية لازم تبقى مرفق معاها شهادة التوصيف من معمل 17034. وبالإضافة إن مطلوب عمل إجراء لتداول الأجهزة ونقلها وتخزينها واستخدامها وصيانتها. وفي حالة تم استخدام المعدات خارج نطاق المعمل، فيجب على المعمل أن يتأكد أن المعدات ما زالت تفي بالمطلوب قبل الاستخدام. بعد كده النقل والتخزين والاستخدام والصيانة لازم تتدون ويكون ليها إجراء لتنفيذ الأجزاء دي. بعد كده المواصفة ناقشت يجب التحقق من أن المعدات تتوافق مع المتطلبات قبل استخدامها أو إعادتها إلى الخدمة بعد الإصلاح أو الصيانة. كما يجب التأكد من أن الأجهزة أو الجهاز قادر على تحقيق دقة القياس أو اللا يقين في القياس المطلوب لتقديم نتائج صحيحة. وطبعا البند ده اتكلم على المعايرة الدورية لأجهزة القياس، وده لضمان صحة النتائج ويبقى في إمكانية لتتبعها. لازم يكون في خطة زمنية لمعايرة أجهزة المعمل، ومراجعة الخطة دي بشكل دوري وتعديلها إذا لزم الأمر. تحديد حالة المعايرة، وفي معظم الأحيان بيكون في ليبل معايرة فبيتحط على الجهاز. يجب تحديد أي مشاكل في الأجهزة، لو في مشاكل لازم يتم عزلها لحد ما تتصلح ويتم التحقق منها والتأكد إن النتائج مفيش فيها انحرافات. ولازم ناخد إجراء عملية عدم مطابقة لو ظهر انحرافات في الأجهزة دي. بعد كده يجب إجراء فحص بيني على فترات زمنية محددة طبقا للإجراءات المتبعة. في حالة وجود عوامل تصحيح في شهادة المعايرة يجب تسجيلها وإقرار الفروق دي في النتائج اللي بتخرج من المعمل. يعني مثلا في شهاده المعايره طلع الجهاز اللي انا بقيس بيه وليكن بيقيس حراره، قال لك درجه حراره 50 بتتقاس على الجهاز 50 واحد من 10، فالفرق ده لازم نحطه في اعتباراتنا في النتائج اللي بتطلع من المعمل. بعد كده اتخاذ تدابير لمنع التعديلات غير المقصوده للمعدات من ابطال النتائج. واخيرا وليس اخرا يكون في سجل لكل جهاز، يعني في اسم الجهاز واسم الشركه المصنعه والموديل والسيريال نمبر، والتحقق ان المعدات تتوافق مع المواصفات. يكون في موقع الجهاز الحالي وموقع التخزين، تاريخ المعايره والنتائج ونسخه من التقرير. وكمان يكون في خطه للصيانه وسجلات الصيانه. اي ضرر او عطل او اصلاح تم على الجهاز لازم برضو يكون متسجل في التقارير اللي بتبقى موجوده مع الجهاز. بعد كده الاجهزه يجب معايرتها في اكتر من حاله بخلاف المعايره الدوريه اللي بتتم على الاجهزه. على سبيل المثال المفروض الاجهزه تتعاير قبل دخولها الخدمه بالنسبه للاجهزه الجديده، وبعد دخولها الخدمه على فترات منتظمه. برضه الاجهزه بتتعاير بعد التعديل او ضبط الجهاز، وبرضه بعد الاصلاح لو دخل في الصيانه وحصل له اصلاح لازم يتعاير. وبرضه لازم يتعاير بعد استخدامها خارج المعمل عن طريق موظفين خارجيين. والجزء ده ياخدنا للبند اللي بعد كده وهو الاسناد المترولوجي. الاسناد المترولوجي او التتبع المترولوجي لازم يتم بحيث يكون ربط النتيجة بالمرجع الأولي لوحدة القياس من خلال سلسلة موثوقة غير منقطعة من المعايرات. بيساهم
كل حلقة من السلسلة المترولوجية في حساب اللا يقين في القياس. وزي ما هو باين في الصورة اللي على اليمين إن السلسلة بتبدأ بالنظام الدولي لتعريف الوحدات الأولية في القياس، يجي بعديها المعاهد القومية للمعايرة، ويليها المعامل المعتمدة لحد المنتج النهائي اللي بيتقاس على الجهاز، وعليه قيمة اللا يقين بتزيد مع كل زيادة في حلقات السلسلة. البند 6.5 فيه 3 أجزاء زي ما متوضح على الشاشة. أولا، يجب الحفاظ على إمكانية التتبع الميترولوجي لنتائج القياس عن طريق السلسلة الغير مقطوعة من المعايرات لحد ال SI units. تاني حاجة، لضمان إمكانية تتبع المعايرة والقياس اللي بيتم في المعمل للنظام الدولي للوحدات ال SI unit بيبقى من خلال المعايرة في معمل معتمد ISO 17025، القيم المعتمدة للمواد المرجعية من معمل معتمد 17034، التنفيذ المباشر مع المعايير الوطنية المحلية أو الدولية. ثالث حاجة، في حالة صعوبة التوصل لمعمل معتمد في قياس محدد ممكن نعوض عنه باستخدام المواد المرجعية المعتمدة أو استخدام نتائج تم التحقق منها. بعد كده المفردات الدولية للمترولوجيا الفيم ناقشت إن المعايرة هي العملية اللي بتتم تحت ظروف محددة في الخطوة الأولى، يعني إيجاد علاقة بين القيمة المقيسة مع قيمة اللا يقين من خلال الالتزام بمعايير في القياس. الخطوة الثانية استخدام العلاقة دي للحصول على نتيجة دقيقة للكمية المراد قياسها. ممكن التعبير على عملية المعايرة عن طريق بيان بيوصف نتيجة المعايرة، أو معادلة بمتغير أو متغيرات ليها حدود. يعني مثلا في معايرة صندوق بلوكات متغيرة السمك، ممكن النتيجة تكون معادلة تديني قيمة اللا يقين لما أعوض بقيمة سمك العينة، أو كيرف أو منحنى رسم بياني للمعايرة، ومنها أقدر أحصل على القيمة اللي أنا محتاجها، أو جدول معايرة. وفي بعض الحالات ممكن بتكون من قيمة تصحيح أو الكوريكشن فاكتور مع قيمة اللا يقين في القيمة المقاسة. ولازم نأكد برضو إن ما ينفعش نخلط بين المعايرة وضبط الجهاز، يعني أحيانا كتير لازم نعرف الجهاز على قيمة مرجعية عشان نعرف نشتغل بيه. زي مثلا بعرف الجهاز إن الكتلة دي 1 كيلو عشان يتعمل له ضبط داخلي قبل عملية القياس، وفي الحالة دي بيبقى مكتوب على الجهاز معايرة داخلية أو internal calibration، ولكن دي مختلفة تماما عن المعايرة اللي احنا المفروض نعملها في معمل معتمد. ولكن ده مش مفهوم المعايرة اللي بنناقشه في بنود المواصفة 17025. والتعريف الثاني هو التسلسل الهرمي للمعايرة، وهو تسلسل المعايرات من مرجع للنظام النهائي للقياس، حيث تعتمد نتيجة كل معايرة على نتيجة المعايرة السابقة ليها. وبنلاحظ إن زيادة قيمة اللا يقين في القياس مع زيادة عدد حلقات التسلسل ده. التتبع المترولوجي هي خاصية ربط النتيجة المقاسة عندك في المعمل برقم مرجعي من خلال سلسلة إسناد غير منقطعة من المعايرات، وكل جزء من السلسلة دي يساهم في تحديد قيمة اللا يقين في القياس. بيتطلب وجود تتبع مترولوجي وجود تسلسل هرمي من المعايرات، ولازم وجود مواصفات المرجع قبل القياس في كل أجزاء السلسلة المترولوجية، بجانب أي معلومات مترولوجية أخرى زي وقت إجراء المعايرة الأساسية للأجهزة في التسلسل الهرمي للمعايرات. وفي حالة القياسات اللي فيها أكتر من كمية مشاركة في القياس لازم تواجد كل قيمة من المدخلات نفسها وتكون قابلة للتتبع من الناحية المترولوجية. وده ياخدنا لتعريف سلسلة التتبع المترولوجي، وهو تسلسل التتبع لمعايير القياس والمعايرة المستخدمة لربط نتيجة القياس بمرجع، وبيتم تمثيله من خلال تسلسل هرمي للمعايرة. توجد سلسلة غير منقطعة لإمكانية التتبع إلى معيار أولي لو تمت معايرة أي أجهزة وأدوات قياس في أي معمل غير معمل المعايير الأولية، والوصول للنظام الدولي لوحدات القياس ال SI unit. المواد المرجعية هي مادة معلومة القيمة تستخدم في خدمات المعايرة والاختبارات، وطبعا لازم يبقى ليها قيمة مرجعية وقيمة لا يقين، وده من خلال شهادة تتبع قيمة المادة المرجعية للمعيار الأساسي من خلال معايرات مباشرة أو مقارنات دولية. لو جينا نشوف سلسلة التتبع على سبيل المثال، المعمل الأولي بينتج مادة مرجعية عشان يستخدمها في خدمات معايرة، فتقوم خدمات المعايرة بمعايرة الأجهزة اللي بيستخدمها في القياس على المواد المرجعية دي قبل ما يستخدم الأجهزة دي في خدمات معايرة تانية. الشرط الأساسي لإمكانية التتبع المترولوجي هو التسلسل الهرمي للمعايرة، وبتبدأ بيه المعايير الأساسية أو ال SI unit، بعد كده معامل المعاهد الوطنية، بعد كده المعامل المعتمدة، ويجي بعد كده معامل الاختبار،
لحد القيمة المقاسة على المنتج النهائي. وطبعا في كل خطوة قيمة اللايقين في القياس بتزيد. ولو عرفنا الفيريفيكيشن أو التحقق من القيمة المرجعية اللي بنستخدمها في المعايرة، فممكن إجراء التحقق بتتبع إجراء قياسة مبسطة مرة كل فترة زمنية متقاربة، وليكن شهريا، ونشوف النتائج بدراسة إحصائية. وده حاجة ما تغنيش عن التتبع المترولوجي، ولكن ممكن استخدامها لمراقبة الجودة والتحقق من إن نتائج المعمل خلال فترة أو فترات مختلفة من السنة ثابتة، ولو في تغيير هتلاحظ من متابعة النتائج والبيانات الإحصائية. بعد كده بند الخدمات الخارجية أو الموردين، لازم يكون في ضمان على استخدام الخدمات أو الخامات المناسبة اللي هتأثر على أنشطة المعمل. لازم يكون في إجراء وسجلات لتسجيل عمليات الشراء وكيفية اختبارها والموافقة عليها، وتحقق من إن الخدمات تفي بغرض الشراء. وطبعا في تقييم الموردين، لازم يكون المورد على علم بمعايير القبول.